السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم إن شاء الله غادي نقدم لكم سمك في الفرن. كي تشوفوا معايا نقيته من قبل وقطعته. غنحتاجو الفلفلة حمراء وخضراء، غنحتاجو جوج خيزوات مقطعين، كذلك غنحتاجو ورق الغار، ثومة، كذلك فلفلة حارة اختياري. هنا غنحتاجو المصير الحامض المرقد، جوج معالق كبار ديال القزبر ومعدنوس، والبطاطا جوج حبات كي تشوفوا معايا مقطعه طرونشات، كذلك مطيشه مقطعه دواور. ونبداو ان شاء الله على بركه الله في التغميره. هنا غادي ناخذ صينيه ولا طاوه ديال الدجاج اللي غتدخل الفران. غنبداو بالقزبر ومعدنوس مقطع، هنا كذلك غادي ناخذ 3 الصوص ديال الثوم غنحكهم في الحكاكه. غادي نزيد على الثوم كذلك الحامض المصير كي تشوفوا معايا غادي نقطعو طريفات صغار. هنا ما غاديش نحتاج الحامض نهائيا، وكذلك الملحه مصير في الكفايه. وهنا غادي نبدا نزيد في العطريه. غادي نحتاج معلقه كبيره، انا عندي 2 معالق صغار ديال الكمون. غادي نزيد كذلك 2 معالق اولا نص معلقه ديال الخرقوم عواد مطحون. كذلك غنحتاج 2 معالق صغار ديال الزنجبيل. غادي نحتاج تقريبا 3 المعالق ديال الفلفله حمراء. غادي نحتاج نص معلقه ديال الابزار مطحون. غادي نخلط النواشف، من بعد غادي نزيد عليهم تقريبا نص كاس ديال الماء. هنا حيت ما درتش الحامض نهائيا هاد الحوته احتاجيت فيها فقط المصير يا البنات، كيجي غزال ولذيذ. نغيروا المذاق شويه ديال الحامض. وهنا كما قلت لكم تيبقى اختياري، ممكن تستغناو على المصير الحامض وديروا الحامض خضر. من بعد ما نوجد العطريه كي تشوفوا معايا غادي نجيب الحوته اللي عندي اللي قطعت ولكن خليتها باقا صحيحه. غندخل التغميره فيها كلها. كيف تتشاهدوا معايا البنات غادي نحاول ندخل التغميره كلها في وسط الحوته، وندهن حتى من الفوق ومن الجوانب وحتى الراس ديال الحوته حتى هي. نحاول ندخل العطريه كلها ولا الشرموله. انا البنات التغميره حتى هي كذلك غنخلي منها شويه. غادي نهز السمك نحطوه على طرف، وناخذ جزر او خيزو حتى هو غادي ندير ليه التغميره باش ما يجيناش بحال مسلوق، حتى هو غادي يكون مدغمر كي تشاهدوا معايا. كذلك غادي نديروا البطاطا نفس الطريقه حتى هي غادي ندير لها الشرموله.
تتشاهدوا معايا البنات، هنا كتشوفوا معايا حتى بطاطا راه كندير لها التغميره ولا الشرموله باش ما تجيناش بحال مسلوقه، تنعمروها مزيان. من بعد غادي نهزو البطاطا ننزلوها في الطبسيل ونفرش خيزو هو الاول، عاد نحط عليه السمك. كتشاهدوا معايا البنات، انا حتى شويه الشرموله غادي نشدها نوزع على شويه ديال غنديرها على مطيشه، كذلك الفلفله حتى هي غنشرملها مزيان. انا غادي نبقاو التستيفه ديال الخيزو هو الاول ياخذنا الطياب شويه. من بعد ما نستف خيزو غادي نحط عليها السمك، غادي نبقى مستمره هكذا. من بعد غادي نحط السمك او الحوته اللي عندي، ومن بعد هنايا غادي ندير التستيفه ديال البطاطا. كتشوفوا معايا راها شابعه شرموله، والتستيفه ولا ديال الخضره كيبقى داكشي اختياري على حسب الرغبه ديال كل واحد. هاي البنات الدغبيره درتها في مطيشه، كذلك في الفلفله. غادي نبقى نستف مطيشه فوق بطاطا ونبقاو مستمرين هكا نكمل الحبات اللي عندنا ديال المطيشه. كل دائره قسمتها على جوج، ومن بعد غادي ناخذ الفلفله ملونه غنحطها فوق السمك وتزين كيبقى اختياري البنات. ممكن الفلفله تكون مقطعه نعمر بها الحوت اولا نشطها دباور، هنا كيبقى اختياري لكل سيده، كل وحده كده تبغي تزين. المهم هو المذاق كيجي رائع البنات، المذاق ديال المصير كيجي رائع البنات ان شاء الله. غادي تجربوا وتردوا لي الخبر في الكومونتير، ونبقاو مستمرين هكذا حتى نكمل الفلافل. هنا كتشاهدوا معايا غادي ناخذ ورق الغار، غادي نديرها من بين الخضره كذلك في وسط السمك. غادي هنا نحط الفلفله في الجنب ولا الفوق ديال السمك باش ما تقلناش الحروف. هنا كذلك غادي نزيد عليها قليل من الزيت النباتيه مخلطه بزيت الزيتون. نبقاو مستمرين هكذا تقريبا 3 المعالق ديال الزيت، انا كتروش الزيت بزاف. هنا مش التصير اللي بقى عندي مقطع غادي نقطعو طرونشات اولا نصف دائره ونحطو فوق السمك. بقاو مستمرين ان شاء الله، بقاو معايا حتى تشوفوا الطريقه كي تجي راه غزاله البنات وكتجي معلكه ما كتاخذش الوقت بزاف في الفران، بسرعه كطيب. اذا شاهدوا معايا البنات هنا كيبقى اختياري الطريقه ديال التزيين ولا الطريقه ديال الستاف ديال الخضر. هنا شعلت الفران من قبل، تشاهدوا معايا البنات هكا تجي. من بعد غندخل الفران مباشره ما كتاخذش الوقت بزاف تقريبا 10 دقائق كيوجد لينا اللاطه. هنا كي تشوفوا معايا البنات من بعد ما طابت كتجي على الشكل هكا. صحه وراحه البنات، ان شاء الله ما تبخلوش عليا بتعليقاتكم الزوينه ولا فيديو اخر ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.